كيقولوا الناس الاولين، الصنعة الا ما غناتك تعيشك. فاش خرجت من المدرسة كنت ندور عند النجاره باش ندخل عند شي صانع. ديك الساعة بكري كان بنادم تيطلب باش يدخل يتعلم واحد الصنعة. دابا الدراري ما بقاش عندهم الصبر، بغا غير يجلس في الكرسي، بغا يقبط الفلوس. في اعتقادي انا يقدر يكون الحل عند الدوله. مختار اشقر، خليل الشيء، هشام العبد. هي الحرفة سيدي بديت انايا باقي عندي 13 عام. من 1986. قول دابا 46 سنة. تقريبا شي كدا 30 سنة، من 1990. يعني عندي 13 عام جلست تنتعلم الحرفة. الوالد تا هو كان تيدير هادشي ديال النحاس وهاد المنتوجات هادو. كبداية كنت نتمنى تنجرت، وكنت فاش خرجت من المدرسة كنت ندور عند النجاره باش ندخل عند شي صانع، ولكن مع الاسف كنت نلقى الاغلبية نتاع النجاره كانوا عندهم ديك الساعة متعلمين متوفرين. ديك الساعة بكري كان بنادم تيطلب باش يدخل يتعلم واحد الصنعة. دابا عيط كاع للدري وداكشي تتوفر ليه كلشي، تتوجد ليه كلشي وما تيبقاش معاك. مشكل دابا هذا كتعاني الصناعة التقليدية في المغرب. حنا في la génération ديالنا كان عندنا الصبر، ما كانوش عندنا شي حويجات اللي كانوا مبرزطين في دماغنا بحال ال portable. وتا الصبر ما بقاش. دابا الدراري ما بقاش عندهم الصبر، بغا غير يجلس في الكرسي، بغا يقبط الفلوس، ما يمكنش. هذا تولي كتقول هذا بعدا جاي بعدا باغي الفلوس، كتقول اسمح لي يا وليدي غير تشوف شي صانعه. بحال شي شجرة، والشجرة هي تتغرسها وكتعطيك، راه ما يمكنش. دابا خصك الا بغيتي تعلم الصناعة خصك واحد 3 سنين، بعدا خصك تصبرها، خصك تصنت المعلم، عاد تبقى هاد الصناعة بشوية بشوية. كدوز معها واحد السنين تسقيها وتحيد عليها الطفيليات وكذا وكذا، عاد يمكن لها تعطيك الثمار. باش انت بتحل عينك وتسدهم بيتي تبقى تقبط الفلوس، راه ما يمكنش. فوق من شي 10 سنين هادي ما باقيش عشنا واحد الشكل اللي هو تيجي الدري تيقول لك واش محتاج لشي متعلم. واحد النسبة كاينه قليله، ولكن اغلبية الشباب دابا تيهربوا من الصناعة التقليدية. في اعتقادي انا يقدر يكون الحل عند الدولة الا بات الاستمرارية نتاع الصناعة التقليدية. تنصحوا باش يصبروا شوية وتصنتوا للناس اللي كبر منهم وياخذوا شي صناعة يديروها في يديهم ويعاونوا بها راسهم شي شوية من هنا لقدام، لحقاش بنادم تيكبر تيخصو مصاريف، تيخصو شحال من حاجة. تيجي شي salaire لهاد الدراري اللي تيجيو يتعلموا الصناعة التقليدية، يشجعوهم شوية حتى هما يحسوا بالوجود نتاعهم، يحسوا بالمكانه نتاعهم حتى هما في هذا ال domaine هذا.